لا تنسون الحشد انت اللي قلتها. سمير صبيح لا تنسون الحشد انت اللي قلتها بوقت نص الزلم ختلت شفتها. قلتها وما خفت جمهورك يروح بخشم عالي كتبتها وطلقتها. المنصة بالمقبرة مالت هنا عفت عمرك ركض جيت عدلتها. نزل منها وربطها تقول جبار. لا يا ابو علي انت ربطتها. نزلت منها لعفتها لهذا والذاك اللي يحلم كان ياخذ صورة وياك. لا تنسون الحشد لا تنسون الحشد خضرت بالقلوب وتفز مفرع لو ردنا ننساك وتفز مفرع لو ردنا ننساك. هاي الما تجي عالبال.